هاي جايز، انا احمد. النهارده جايب فيديو جديد هتكلم فيه عن رايي في تليفون سامسونج جالاكسي S20 FE. اول حاجه قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتشغل الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو. اول حاجه التليفون ده شركه سامسونج زي بتقول مكافاه مننا اللي بيحبوا تليفونات سامسونج وسلسله الاس، احنا هنديكوا التليفون ده كل اللي انتوا نفسكوا فيه. اول حاجه التصميم يعني رهيب وعجبني قوي، بس هي مشكلته اللي انا ما حبتهاش، هي مش عيب يعني بس هي ما حبتهاش، ما بحبش ده. اللي هو ظهر التليفون مصنوع من بلاستيك. هو ما هوش بلاستيك اللي هو وحش ولا حاجه، بس انا ما بحبش التليفونات البلاستيك، دي مشكله عندي. بس بالنسبه للشاشه فهي 6.5 انش، يعتبر كويسه جدا. بالنسبه للحواف بتاعه التليفون فهي التليفون ليه حواف بس مش كبيره قوي، ومن نظام اللي هو الخرم اللي بيبقى في الشاشه، وده فيه ميزه جميله جدا عن في موتور وكده، اللي هو بيكون مقاوم للميه والتراب احسن بكتير. وده اصلا اكبر سبب مخلي كل الشركات بدات تتجه اللي هي تخلي التليفون ماهوش فيه الموتور. فالتليفون ده مقاومته للميه والتراب هي IP6E. بالنسبه للشاشه هي فول اتش دي بلس، خامه الاموليد. واللي عجبني قوي حوار اللي هي البصمه تحت الشاشه، والجميل كمان اللي هي الاستجابه بتاعتها تعتبر سريعه جدا. بالنسبه للتليفون ده فهو بينزل منه اصدارين، وده يعتبر ميزه هقول لكم دلوقتي ليه. اول حاجه بينزل اصدار اللي هو ال5G، وفي بينزل اصدار ال4G، وال4G اللي هو هينزل لنا مصر. واكبر ميزه في الموضوع ده لان ال5G عمره ما هيخش مصر الا بعد سنين، فهو اصلا حاجه زي الفايبر لما دخل مصر اصلا ما بيدوناش السرعه ولا الحاجه. يعني احنا الدوله الوحيده اللي في العالم اللي فيها النت محدود. الناس كلها ما فيش حاجه اسمها فايبر محدود، بس احنا عندنا هو بس محدود. ليه؟ فده هتوفر جامد من حيث اللي هو هيبقى التليفون ارخص، وهنستفيد اصلا بال5G لان مش هيخش اصلا اللي بعد سنين. بالنسبه لل5G فهيبقى بمعالج بسناب دراجون 865، اما ال4G فهيبقى بمعالج اكسينيوس 990. يعتبر الاتنين معالجين كويسين. بالنسبه للرامات فهو هيبقى فيه موجود اصدار ب6 جيجا و8 جيجا برضو كويس جدا، ومساحه تخزين 128 او 256، وفي كمان تقدر تركب لها SD لغايه 1 تيرا. بيستخدم نظام اندرويد 10. التليفون برضو واحده من اجمل الحاجات، تحديث للشاشه 120، وده جميل جدا في موضوع الالعاب، حاجه رهيبه. اللي انت 120 يعني هتحب الموضوع قوي وهتتلاقي فيه سلاسه جدا، وكمان اللي هو كمان فول اتش دي. بالنسبه للبطاريه، البطاريه 4500 تعتبر كويسه، بس انا بالنسبه لي انا شايف كان الافضل هم يعني بالنسبه لي يكبروا في مساحه البطاريه، يبقى مثلا 600، ويقللوا لي موضوع التحديث بتاع الشاشه، لان انا شايف اللي هو التليفون يبقى يقعد معايا مده كبيره بشحن واحده افضل من ان انا كل شويه اقعد اشحنه لمجرد بس اللي هو ايه يحدث لي الشاشه. هو موضوع الفريش ريت جميل وكل حاجه، بس بياكل من البطاريه. اداء البطاريه بيكون في ال5G اعلى من ال4G. بالنسبه لاهم حاجه في البطاريه، وهي ما يكون في مساحه كبيره للبطاريه وكده، لازم يكون في شحن سريع. التليفون بيجي معاه الشاحن، سامعين شركه ابل معاه الشاحن. اللي مش عارف، شركة ابل شالت الشاحن والسماعة من التليفون عشان يعني شافت التليفون يعتبر رخيص، فقالت لا لازم نغليه، فنعمل ايه؟ نشيل السماعة ونشيل الشاحن عشان المستخدم يشتري الحاجات ديت، فنزود السعر كمان، يعني استغلال. فهي التليفون بيجي بشاحن 15 واط، وده بيشحن التليفون في حوالي ساعة ونص كده. بس البطارية والتليفون بيدعم لغاية 25 واط، وده يخلي التليفون في 40 دقيقة بس يشحن. وكمان التليفون بيدعم الشحن اللاسلكي بس بيبقى 15 واط، فتفقد ال 25 واط. وبيدعم كمان الشحن العكسي. هو يعتبر الشحن العكسي مش حاجة فظيعة قوي، بس في الاول كانت ده حاجة فظيعة وبتاع، بس هي بالنسبة للواقع هي ملهاش قوي استخدام قوي الا في حالة الطوارئ. بس اللي هو مثلا ايه، ده في تليفون تاني عايز لازم يشحن وكده ومحتاجين نشحنه وكده، ولازم يكون هو التليفون التاني او الحاجة التانية ديت
بتدعم الشحن اللاسلكي، بس برضو امكانيه موجوده. بالنسبه للكاميرا فالكاميرا الاساسيه 12 والكاميرا الوايد 12 برضو. كاميرا الزوم 8 وبتدي لك لغايه 3 اكس، وده يعني الجوده بتاعت الثلاث كاميرات جميله، بس هي ممكن مش احسن حاجه، الالوان ممكن مش افضل حاجه، بس هي تعتبر جوده فعلا حلوه والزوم فعلا كويسه. وبالنسبه للكاميرا الاماميه فهي 32 يعني حاجه كويسه، بس هي شويه ما فيهاش اوتو فوكس، فشويه كده وهتتعود على الموضوع ده، اللي انت لازم تبعد التليفون وتقربه لغايه ما تلاقي الجزء اللي هو فيه التركيز فتطلع الصوره كويسه. بالنسبه للتليفون هو احسن حاجه فيه اللي هو شركه سامسونج جايبه لك كل حاجه وبتقول لك خد كل اللي انت نفسك فيه في تليفون واحد، مع كمان اللي انت كمان هتستفيد اللي هو التليفون ثمنه يعتبر كويس جدا. وفي الاخر لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناه وتشغل الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو، وسلام.